إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا لا نريد منكم جزاء ولا شكورا فوقهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها شمسا ولا زمهريرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والشمس والقمر إذا جلها والليل إذا يغشيها والسماء
عظيم